شو عم بيصير بالسوق؟ ليه الأسعار كل ما عم تنزل؟ ليه البيتكوين مش قادر يطلع من أول جديد ل50,000 دولار؟ ليه باقي العملات الرقمية كل ما عم تنزل؟ كل هاي المواضيع اللي بدي أحكي عنها اليوم، ومع بعض بنهاية هذا الفيديو رح نوصل لتفسير لهذا الموضوع. قبل ما أكمل هذا الفيديو تنساش تدعمني بلايك، هذا الشيء رح يساعدني كتير، وشكرا كتير لك. ونبلش بالدولة المحبوبة على الكل وهي الصين. الصين من جديد كمان مرة منعت الكريبتو، وكأن هاي المرة العاشرة حتى اللي هي تمنع الكريبتو. بس كتير ناس فسروا هذا الأمر وكأنه خلص هذا هو المنع الرسمي والأخير للكريبتو بدولتين، وهذا ممكن يكون واحد من الأسباب الأساسية اللي شفنا الضغط للأسعار لتحت بهذا الأسبوع. من بعد ما طلعت هاي الخبرية كتير شركات قرروا يتركوا الصين. بتلاقي كتير منصات وساطة تركوا الصين وراحوا نقلوا على دول أخرى. وحتى بتشوف كيف دكان مثلا علي بابا قرر إنه يمنع بيع أجهزة التعدين للكريبتو أو أجهزة تعدين البيتكوين بشكل خاص من منصاته، من دكاكينه الأونلاين. وهذا حدث لا يستهان فيه. هذا بيفرجيك قد إيه هاي الخبرية هالمرة كانت خبرية صارمة ضد الكريبتو، وكيف كثير شركات خلص قرروا يتركوا هذا المجال، يكونش لهم ولا أي علاقة بهذا المجال عشان ما يتمشكلوش بالصين. وعلى شكله الصين خلص بدها تنظف الدولة من العملات الرقمية ومن هذا الموضوع. هذا هو صار هناك، وكان له تأثير، حتى لو تأثيره ما كانش كبير جدا مقارنة مع قبل شهرين ثلاثة، ضل له تأثير بالأسواق. وهذا واحد من أحداث البجعة السوداء تنقول بالسوق. مثلا الحدث الماضي اللي صار الأسبوع الماضي مع الهبوط تبع إيفرغراند، هذا يعتبر بجعة سوداء، وإسا من أول جديد بجعة سوداء بسوق الكريبتو. يعني إحنا ما توقعناش لهذا الحدث إنه يصير، ولهذا الأمر كان له تأثير خوف وذعر، وكتير ناس سحبوا مصارين بكاش عشان يشوفوا شو راح يصير بالسوق. بجانب هاي الأحداث أنا حكيت لكم إنه عم بنتظر شو راح يصير بالسوق الأمريكي، كيف راح يكون له ردة فعل على سوق العملة الرقمية. الأسبوع الماضي التقوا باللجنة الخزينة الأمريكية وحكوا على التابرينج بأمريكا، يعني كيف أمريكا كدولة رح توقف من شريان الديون الشركات، سندات الشركات. هذا الأمر حكوا عنه إنه راح يصير، وقالوا إنه بسنتين جايات علينا راح نشوف التابرينج كيف راح يزيد، يعني توقف مساعدة الشركات كيف راح يزيد بشكل تدريجي، يعني مش مرة واحدة خلص بيقطعوا لهذا الأمر. هذا الحدث كيف ما حكيت لكم المرة الماضية كمان ممكن يأثر بشكل كبير جدا على الأسواق التقليدية، بس بما إنه المستثمر الكبير الموجود بالأسهم بالأسواق التقليدية موجود كمان بالعملات الرقمية، هذا المستثمر اللي جيوبه عميقة نقول بتلاقيه بيستهون إنه يروح يسحب مصاري بشكل سريع جدا من الكريبتو عشان يكون معه مصاري كاش على جنب يسد خسارته أو يشتري السوق من القاع من أول جديد. فلهذا الأمر أنا واحد من الأشخاص اللي بشوف إذا عن جد حدث هذا التابرينج أو حدث التوقف مساعدات الشركات بأمريكا رح يؤدي لهبوط بأسواق الأسهم الأمريكية، فأنا بتوقع رح يكون رد فعل اللي هو سلبي على الأسواق العملة الرقمية كمان، لأنه كيف ما قلت لك أسهل علينا نروح نسحب مصارينا من الكريبتو بنحطهم بكاش وبعدين نشتري من أول جديد بالقاع بالأسهم التقليدية أو بالأسواق التقليدية. بجانب هذا الأمر حكيت لكم عن كيف راح يكون في قانون جديد بأمريكا اللي راح يغير معنى البروكر أو تعريف البروكر بأمريكا، اللي راح يأثر على المعدني الكريبتو، على اللي بيعملوا ستيكينج، على اللي لهم أي علاقة بتقول توليد الكريبتو أو نقلان الكريبتو من طرف لطرف آخر. كل هدول الناس راح يكون مجبورين يكون معهم رخصة بروكر، لأنه إذا ما بيكونش معهم هذا الأمر معناته عم بيسوي أمر غير قانوني. أنا قلت لكم التصويت على هذا الأمر راح يصير ب 27 الشهر، بس التصويت تأجل ليوم الخميس يعني ل 30 الشهر. فإحنا بعد ما شفناش تأثير هذا الأمر على السوق، أنا قلت لكم في طرفين لكيف أنت ممكن تشوف هذا الأمر ليأثر على السوق. من طرف هذا أمر سلبي جدا على أي شخص اللي موجود بأمريكا اللي بيتعامل بالتعدين أو بيتعامل بستيكينج، ومن طرف آخر هذا راح يكون واحد من أول الاعترافات الرسمية بوجود الكريبتو على القوانين الأساسية بأمريكا. هذا راح يكون أمر اللي ممكن كتير شركات ومؤسسات كبيرة يعتبروها أمر إيجابي، لأنه الحكومة بتعترف بالكريبتو، بتعترف بوجود الكريبتو، وبتعترف بأهمية الكريبتو اللي أهميته قد كبيرة، اللي وصل الكريبتو
للقوانين الأساسية بأمريكا. فننتظر ومنشوف شو راح يكون تأثير هذا الأمر على السوق. هسه طيب حكيت لكم عن 3 أحداث اللي منهم بس حدثين تحققوا، واللي هدول الحدثين ما كانش لهم تأثير نقول كبير جدا على الأسواق اللي سحبوا وهبطوا الأسواق بشكل كبير جدا. بس مع هيك احنا موجودين بترند اللي هو ترند سلبي، الأسعار كل ما عم تنزل وسعر البيتكوين بشكل خاص كل ما عم بينزل. شو هي الأسباب اللي ممكن يكون وراء هذا الأمر؟ إذا بتنتبه على الأسواق الحالية وعلى شو عم بيصير بالكريبتو وعلى من ناحية الدومينانس للبيتكوين بالكريبتو، كل ما له الدومينانس عم بينزل. الدومينانس للكريبتو هي هيك تنحسب هيك، باخذوا القيمة السوقية للنوع الكريبتو مثلا البيتكوين الإثيريوم وغيرها، وبحسبوا نسبة القيمة السوقية مقارنة مع باقي العملات الموجودة بالسوق. البيتكوين كل ما له عم بينزل. البيتكوين كان معروف بالماضي كان دائما الدومينانس تبعه عالي، مثلا نشوف بالسنين 2015 85%، ب 2016 85%، وصل البيتكوين كدومينانس ل 68%. وإسا إذا عم تطلع كل ما له الدومينانس للبيتكوين عم بينزل، وصل اليوم ل 42%. بس مع هيك مش شايفين كتير يعني بيع نقول الناس عم بيطلعوا من السوق، لا بالعكس، كل ما له الناس عم بيفوتوا، كل ما له في تجميع اخطر واخطر، كل ما له الناس ومؤسسات عم بيشتروا عم بيفوتوا على السوق. فشو عم بيصير هناك؟ شو هو السبب ورا هذا الامر؟ احنا موجودين هسه ب 2021 اللي اكثر واكثر مثل نقول مشاريع اللي بالعملات الرقميه بالمجال الرقمي كل ما له عم بيكسبوا شعبيه، فعم بيكسبوا الناس عم بيروحوا عم بفوتوا على هاي الاسواق. فاليوم اذا بتشوف اللي نقول المشاريع الاكبر من ناحيه القيمه السوقيه فبتلاقين هيك البيتكوين موجود برقم 1 بعدها، الاثيريوم بعدين كاردانو، باينانس كوين، اكس ار بي، سولانا، بولكا دوت، دوج كوين. كل ما النسب عم تكبر مقارنه مع سنين قبل. اذا نطلع على نفس السنين قبل النسب مختلفه بتاتا مقارنه مع اليوم. اللي بدي اقول لك اياه من هذا الامر، حتى لو اسعار البيتكوين كل ما عم تنزل، حتى لو احنا موجودين بترند سلبي، وهو مزبوط هذا الامر سلبي ومش ايجابي بالنسبه لنا، هذا ما بقولش ان احنا موجودين بخازوق، هذا ما بقولش ان احنا موجودين بورطه. هذا ممكن يقول لك كمان انه كل ما له السوق عم بتقسم لاحزاب، الناس عم بيروحوا كمان نواحي المشاريع الاخرى، عم بيقتنعوا بالمشاريع الاخرى واقتناعاتهم بالبيتكوين كل ما عم بتقل. فبدل ما يمسكوا كل مصاريهم بس بالبيتكوين، لا عم بتلاقيهم كيف عم بيوزعوا المصاري على العملات الثانيه كمان موجوده بالسوق. هذا الامر راح ياخذ سيوله من البيتكوين، فالسعر البيتكوين راح يستصعب يطلع من اول جديد. بس من الناحيه الثانيه هذا الامر راح يولد نوع من الاستقرار على المدى الطويل بالعملات الرقميه، لانه القيمه السوقيه والمصاري كل ما عم تتقسم على العملات الثانيه. فهذا ممكن يكون واحد من الاسباب اللي البيتكوين مش عم بيطلع كمان مره بنفس القوه بنفس السرعه نواحي الاسعار الاكبر. واذا عم نحكي على البيتكوين، هات نفوت شوي على التفاصيل الفنيه، نشوف شو عم بيصير هناك بالضبط، وشو هي الحواجز الموجوده قدامنا، وشو ممكن نتوقع بالفترة القادمة علينا، خصوصا مع يوم الخميس، وخصوصا مع اللي نقول الفترة القادمة علينا اللي ممكن تكون شوي متقلبة. حاليا كيف ما شايفين عاملين ترند اللي هو ترند سلبي، ترند لتحت. الاسعار كل ما عم نشكل لور هايز بيقولوا، يعني قمم منخفضه اكثر مقارنه مع القمم اللي قبلها. فبتشوف هناك في قوه لتدفش الاسعار لتحت. ومش بس، اذا بترجع بتطلع على الصوره الاكبر كمان حتى للبيتكوين، من القمه الكبيره شفناها بشهر 4 نفس الامر عاملين ترند اللي هو ترند سلبي. شايفين الاسعار كل ما لها عم تنزل، هذا الامر كل ما له عم بيشكل لنا حواجز اكثر واكثر اللي رح نستصعب نكسرها. حاليا احنا عم نتداول على هذا الخط الاخضر، صار داعمنا هذا خط اللي بين 40 ل 41 الف دولار، اللي فرجانا اكثر من مره انه هو حد اللي دعمنا بالاسعار، دعمنا بالماضي كمان ودعمنا عم بدعمنا بالحاضر. بس احنا كمان بنعرف انه هذا الحد اللي عم نحكي عليه هو حد حاجز اللي هو نفساني، كان نفسي، يعني حاجز ال 40 ألف دولار. اذا نزلنا تحت ال 40 ألف دولار ممكن يكون له تأثير اقوى على الهبوط بالبيتكوين، ونشوف حتى هبوط اكبر للعملة. فاذا بتطلع على الفترة الماضية خصوصا من شهر 5 للجاي، إنه هذا خط ال 38 لحديد 39 ألف دولار، خط اللي استصعبنا أكثر من مرة نكسره، دقرنا فيه أكثر من مرة، دولنا حواليه بس استصعبنا فيه نكسره. هذا واحد من الخطوط ونقاط الشراء اللي أنا حاطط عيني عليها، صار لي فترة حاطط عيني عليها، حاطط أمر للشراء هنا بحدود ال 38,900 دولار، اللي
اذا نزلنا بالبيتكوين وسكرنا تحت الخط هذا الاخضر، حسب رأيي راح نوصل لهاي الخطوط اللي الموجودة تحت. فإحنا عم نحكي على تصحيح بالسعر اللي هو تقريبا 7% تصحيح بالسعر. فإحنا بنتابع الأحداث اللي عم بتصير بأمريكا وشو عم بيصير هناك، ونشوف شو راح يصير يوم الخميس. بس حاليا إحنا موجودين بترند سلبي، وحسب رأيي إذا يوم الخميس ما صارش فيه تحويل، فالأيام بعد يوم الخميس ممكن نشوف هناك انقلاب كبير، خصوصا لما على هذا الحد لما يلتقى الخط الأخضر مع الخط الأبيض هذا. هون عم بيحكوا على 13/10، بس عادة البيتكوين بيتحرك أسرع من هيك. فالأيامات الجاية علينا أيامات متقلبة، وانتبهوا على استثماراتكم، حطوا ستوب لوس إذا ما فيش عندكم. ومن ناحية تانية إذا أنت جاي تفوت على السوق لأول مرة، حسب رأيي انتظر كمان كم من يوم عشان نشوف شو راح يصير بالسوق بالأيامات القادمة علينا. وهذا هو. اكتب لي تحت بالتعليق شو رأيك بتأثير البيتكوين على الأسواق. هل البيتكوين بعد له تأثير كبير جدا على السوق زي بالماضي؟ وهل حسب رأيك احنا متوجهين نواحي واقع جديد اللي البيتكوين راح يكون زيه زي اي عملة تاني موجودة بالسوق؟ اكتب لي تحت رأيك بالتعليق. اذا فادك وعجبك هذا الفيديو اعطيني لايك، من ناحية تانية تعال اشترك بقناة عن طريق سبسكرايب. كيف ما شايفين شغلنا هون المجتمع اللي بنساعد بعض بنفيد بعض، فشو عم تستنوا؟ تعالوا اشتركوا. شكرا كثير لك وقتك، ومع السلامة.